السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير والصحة والعافية والرزق والتيسير. انا راه غير جيت باش نقول لكم رمضان مبارك سعيد، باش تمنيتيو يا ربي بالصحيحة والعافية والرزق والتيسير. انا هاد الايام راني غارقة، عندي les commandes. تتعرفوا انا كنخدم بالنهار عند الناس اللي انا خدامه معاهم، وبحال هكا في الليل راني كنخدم هاد les commandes. الله يجعل سيدي ربي يقدرنا ويرزقنا من حيث لا ندري ولا نحتسب، لنا ولكم ولا جميع المسلمين اجمعين. عندي هنا البريوات، مصايبه البريوات، والبريوات مستطيلين والبريوات قنينطات. وهنا عندي البليغات، ديك البليغات ديال الجنجلان من طبيعة الحال. انا راني خرجت خرجت les commandes هادو، راه غير الباقي اللي بقى ليا من سميتو حتى هو عندي واحد كيلو من الحاجة خصني نعبرها نماليها، وبغيت نشاركها معكم. الله يجعل سيدي ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبالصحه والعافية والرزق والتيسير يا ربي. الاخوة والاخوات، شكرا جزيلا اللي مشارك معايا في القناة، اللي داخل داير شي بصيمة الله يجازيه بخير. انتم راه عندي واحد الكيلو ديال السيجار كاوكاو راني جامعاه، وهادو ديال اللوز. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. شكرا للاخوات والاخوان جميعا بدون استثناء، كاع اللي مشارك معايا في هذه القناة الله يجازيه بخير. وغنمشيو نوريكم الرغايف اللي انا المساند الرسمي ديالي هو هذا الملاوي. الملاوي تبارك الله ما شاء الله، انا عندي يوميا علين هادي دابا عندي 200 حبه هنايا، عندي ملاوي خاويين يعني عاديين، ملاوي دايرين عاديين، وعندي واحد 100 ديال الملاوي خاويين و100 ديال الملاوي بالخليع. هذا عندي ملاوي بالخليع تبارك الله ما شاء الله، جاو رائعين الحمد لله يا ربي. وكنتمنى شكرا للاخوات والاخوان بدون استثناء، كل واحد باسمه، اسم. الله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم والله يجعل سيدي ربي تكونوا ديما على خير وبخير يا ربي. هذا هو المسمن ديالي من طبيعة الحال. راني حتى هذا راني خرجت منه واحد ال commande، وباقي عندي هذا ال commande. هذا راه غادي خارج برا، هذا شاد الطريق ان شاء الله برا. وما خليت حتى وحده باش بغيتها نحل وحده، ولكن عندي هادشي جاني حساب بالضبط. وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. هذا الشيء اللي كاين، والله يرحم لكم الوالدين، والى اللقاء في سميتو شي فيديو واحد اخر ان شاء الله.